الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الأخت الكريمة نسأل الله تعالى أن يرحمها برحمته الواسعة ويسكنها فسيح جنته. فلعل هذه الوفاة ديالها كانت حقيقة كانت مأساة بالنسبة للإعدادية والإخوان الأساتذة والأستاذات اللي عملوا معها. وحسب الكلمة اللي لقى بعض الأساتذة واحد الأستاذ حول الأخلاق ديالها اللي كانت أخلاق عالية، وكانت يعني إنسانة كتعمل واحد التفاني باش تربي هذا النشأ هذا، وإن شاء الله عز وجل المرض ديالها والمعاناة ديالها على أنها تكون حقيقة تحملات وصبرات في سبيل يعني أن تربي الوليدات ديالها وتقري التلامذ. وكانت العلاقة ديالها أنها كانت مع الزوجة ديالي وكانت تشكرها، وكانت والغريب في العجيب في الأمر أنها بالمرض ديالها وكذا، فكانت دائما محافظة على الوقت ديالها في المؤسسة، وكانت دائما السلام، يعني تلقانا في الطريق السلام، وكانت الأخلاق ديالها عالية، والتلاميذ ديالها ولا الأساتذة ولا، وكانت واحد الجنازة عظيمة تتبين المحبة ديال الإخوان والأخوات لها. نسأل الله تعالى أن يغفر لها ويسكنها في جنته ويصبر ذويها. أنا باسم رجال التعليم ونساء التعليم في السياحية الغرب كنعزيو الزوج ديالها والعائلة ديالها ونطلبوا الله تعالى.